السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم من جديد. اللهم بارك. تحفة فنية بحد ذاتها، واحد النقا اللي ما تخيلوش، النقا ديال جديد بحال تقول PC خارج من الكرتونه. اللهم بارك. شوفوا معايا مع Lenovo ThinkPad، اللهم بارك، ال E14. شوفوا التيكيتا ديال جدوديه باقا، هذه البصمه. اللهم بارك. clavier AZERTY، l'état ديال ال PC 10 على 10 بحال جديد. كنهضروا على ال AMD Ryzen كيف ما كتشوفوا، processeur AMD Ryzen 3 série 5000 5425 i، كيجي 2 7 في ال pros، كيطلع حتى ل 3.9 4.2. و CPU كيجي ب 8 giga د la RAM DDR4. ال graphique ال AMD Radeon، ال graphique فيها 1 giga dédié. الناس اللي كيبغيو يخدموا خدمة professionnelle، que ce soit bureautique، montage، design، وفي نفس الوقت كيبغيو يقصروا به شويه، هاد ال PC ديالكم، surtout انه gamme professionnelle. كنهضروا على Lenovo ThinkPad، fibre de carbone، matière de production، شي حاجة professionnelle، شي حاجة robuste ديال الخدمه. اللهم بارك. شوفوا غير الجمالية ديال الحاسوب كي داير. وبالنسبة للنقا راه ما نهضروش عليه، ال PC راه بحال باقي جديد. les ports كاملين متوفرين، port charge type C. بالنسبة للثمن غنديروا فيه ثمن جد جد مناسب واللي هو 3500 درهم. مرحبا بكم عندنا.